فين عرفتي كنت كنلعب ويدخل معنا واحد خونا جزائري قال لي نتوما ما عمركم ما عاونتونا وباغا دابا انت تعاونيني في اللعب ويخرج. والله ايوا شنو قلتي له؟ ما عرفتش ما نجاوبو الصراحه، خليتو خرج. هو هذا الموضوع ديال الفيديو الجاي، تفرجي باش المره الجايه تعرفي تجاوبي الناس. يلا مشينا. اجيو تكتشفوا معايا القصه ديال مساعده المغرب للجزائر. لبسوا مزيان راه يقدر يجيكم البرد في الطريق، ورجعوا معايا رجع حتى ل 1827 فاش جا السفير ديال فرنسا في الجزائر عند الحاكم ديال الجزائر باش يبارك له العيد. بقاو هري دري حتى جات الهضره على شي فلوس كانت مسلفاها الجزائر لفرنسا في عهد الثوره الفرنسيه، وقال له ايوا اخويا خاص تردوا لنا داك 20 مليون فرنك اللي بيناتنا. السفير ما عجباتوش هاد الهضره وجاوب شويه خايب غير شويه، قال له واحد من الحضور نوض تمشي ما بغاش، وقيلا كان مازال ما كمل كاسو. تما شد الحاكم الجزائري النشاشه اللي كانت في يدو وضربوا بها. رجع السفير لبلادو وعاود لهم كل شيء حتى الضربه ديال النشاشه. ايوا هي فرنسا تاخذ هاد الضربه سبه باش تحتل الجزائر. كانوا على سبه في ذاك الوقت. بيناتنا كي جاتكم الصوره الجديده، الكاميرا راها جديده، ايوا قولوا لي كي جاتكم. المهم حنا في 1830 كنا جالسين ما بينا ما علينا في بلادنا حتى سمعنا بلي الجيران ديالنا عندهم شي ديار. خصكم تعرفوا بلي في ذاك الوقت كانوا بزاف ديال الدول الاوروبيه كيتجهوا لافريقيا كيقلبوا على طرف الخبز ولا الذهب ولا الخبز. الجزائر في الوقت اللي استعمرتها فرنسا كان حاكمها الامير عبد القادر بن محي الدين، واللي بدا نيشان المقاومه في الاعوام الاولى ديال الاستعمار. ياك حنا جيران. ناض السلطان مولاي عبد الرحمن بن هشام السلطان ديال المغرب وبدا حتى هو كيعاون المقاومه بلا ما يفكر. ايوا عار جر على جار، عطى المقاومه السلاح، سكن في المغرب هذوك اللي قدوا يهربوا، داوى الجرحى في المستشفيات وصيفط حتى اللي يعاون. وبطبيعه الحال وقف في وجه الفرنسيين باش ما يدخلوش يشدوا هذوك اللي هربوا. ما كانش عارف بتاتا هادشي كيفاش غيتقلب عليه، وكنظن ما كانش كيهمو هادشي فينا يوصل. تما شافت فرنسا بلي البلاد اللي حتى المستعمره ديالها ما كانش ضرب لها حساب وغتصعب عليها المأمورين. كون شتي شحال الحل هو نهضروا مع السلطان المغربي نغريوه ونقنعوه يحبس هاد المساعده ديالو. جاو عنده قالوا له دخل سوق راسك وما يكون غير الخير. كنعرف شنو وتفاجئوا فاش قال لهم نو. وتما هو زاد عزز المساعده ديالو ودخل كثر ديال المقاومين، ها اللي سكن ها اللي تداوى ها اللي دبر على راسو. وبقى هادشي هكا 14 عام. واحد النهار دخل واحد العدد ديال المقاومين من الحدود الشرقيه وتانستالاو في جبال بني زناس اللي دايرين بوجه. والسابقه هاد المره هي الفرنسيين زعموا حتى هما قطعوا الحدود داخلين تابعين. الله يا خايا اش درت. السلطان المغربي ما كيلعبش، قال لولدو محمد وجد راسك وجد اللي غيمشي معاك راك غتمشي تدافع. فرنسا ساقت الخبر بلي المغرب ما ناويش يسكت، وهي تبدا بطنجه والصويره ضربتهم من البحر، زعما نقدر نجيكم من اي بلاصه. وجدوا الجيش زعما راه حنا كنستعدوا لاي حاجه، وصيفطوا اللي يتفاوض مع المغرب باش يلقاو شي حل سلمي مع هاد الجار اللي خرج لها في عود. صيفط سيدي الماريشال بيجو المسؤول ديال فرنسا في الجزائر العامل ديال وجده واحد البريد، قال له فيها خليني ندخل بشويه لوجده نهضر مع هادوك اللي مخبئين تما ونقنعهم باللي راهم فين ما مشاو غنلقاهم غنشدهم وغنردهم باي طريقه. وفي المقابل ما عرفتش كيفاش كتب له هاد الغمزه، ولكن المهم داكشي اللي بغا يوصل. العامل ما جاوبش لانه في نفس الوقت كان السلطان كيتذاكر مع باريس باش يلقاو شي حل واحد اخر منطقي واللي يكون في صالح دوك الجزائريين اللي جالسين عندنا ويخليهم تما حتى باش يحيدوا داك بيجو من داك المنصب. ما عجبناش بزاف. المفاوضات مع باريس ما عطا والو، وصيفط الماريشال عاوتاني واحد الرساله للعامل كيقول له فيها عندكم 4 ايام باش تردوا لنا عبد القادر اللي كان مخبي عندنا والمقاومين اللي معاه، ولا راه حنا غندخلوا حنا والجيش ديالنا. سمحي لي نقاطعك، دابا فاش شحال هادي شي واحد كان كيكذب في شي بريه عندك 4 ايام وهي دارت 6 ايام باش توصل، ديك 4 ايام كتبقى محسوبه ولا لا؟ يا الاسئله كي دايرين، خليني نكمل. المهم السلطان ما بغاش يجاوب على داك التهديد، ولكن نهار 14 غشت 1844 دخل الجيش الفرنسي وتانستالا في واحد الجبل كيطلع على واد إيسلي اللي بعيد واحد 5 كيلومتر على الجيش ديال الامير، وهو جاي يقدر يجمع 22,000 محارب، ومشاو داروا الخيام ديالهم في التحت ديال داك الجبل. المهم بلا ما ندير لكم فيلم على شنو وقع، العسكر ديال فرنسا كانوا مجهدين وديالنا كانوا غير على قد الحال في التنظيم والسلاح، وكلينا قتله اللي خلصناها غاليه بزاف. مور كل معركه ضروري كتسني معاهده، وحنا مور هاد المعركه سنينا واحد المعاهده ضروري تكون فايت لك سمعتي بها، معاهده لالا مغني. التاريخ ديال السيزيام. اول حاجه سنينا عليها هي رسم الحدود ما بين المغرب والجزائر، واللي كان الهدف عند فرنسا في هادشي هي انها
تشد شي مناطق من المغرب وتدخلهم في الجزائر اللي اصلا راهم مستعمره واللي هما منطقه تيندوف وبشار. دابا رجعوا لهم بلاتي يعقلوا عليهم. بقات واحد الحاجه صغيره سنينا عليها وحنا ما فراسناش، واللي هي ديك ثمن الاس ام اس 10 درهم 80. هاد المعركه هي اللي حلات الباب ديال المغرب لفرنسا باش تطمع فينا وتوجد اللي غادي نعرفوا من بعد بالحمايه. هنا غنكونوا فهمنا بلي المغرب تحتل من عند فرنسا بسبب المساعده ديالو للجزائر، وغطرا في 1912 فرض الحمايه على المغرب، ولكن في ظل المقاومه الكبيره اللي كانت رجع الاستقلال مور 44 عام في 1956. وفي هذا الوقت كامل بقات الجاره كتحارب وكتقاوم المستعمر. عرفتوا شنو هي اول حاجه دار الملك محمد الخامس فاش رجع من المنفى؟ رجع يعاون المقاومه الجزائريه بالمحاربين بالسلاح وحتى بالفلوس. هاد الورقه اللي كتشوفوا مسنيه في 1956 من طرف اللجنه المغربيه للدفاع عن الجزائر، فين كتشكر شي سيد على التبرع ديالو للجزائريين ب 500 فرنك. والحاجه الوحيده اللي كانت حتى شي دوله ما كديرها والمغرب بوحدو كيديرها وشحال مره قالوا له حبسها هي الهبه. بحال الخطاب اللي دار الملك محمد الخامس في وجده فين هضر على المعاناه ديال الجزائريين وعلى المقاومه ديالهم وباللي خاص يتلقى في اقرب وقت شي حل لهادشي. فين ما كان كيدير شي خطاب كان كيجبد القضيه الجزائريه باش المغاربه يعرفوا والعالم يعرف. اكثر من هادشي بما انه الصحافه كانت عندهم محكومه، المغرب هو اللي ناض كينشر الجرائد ديالو، وكانوا بزاف ديال السميات بحال صدى الصحراء، جريده المستقبل، جريده المقاومه، جريده المجاهد، وكانت حتى واحد الاذاعه سريه كدير البث من المغرب اللي كان سميتها الاذاعه السريه. ما مشاوش بعيد باش يلقاو السميه. الاذاعه السريه كانت كتبث برامجها من طنجه، ومعها جات واحد الاذاعه وحده اخرى سميتها صوت الجزائر واللي كانت كتبث برامجها من تطوان طنجه ورباط. هادشي كامل راه واقع في 1956. حنا يلا خدينا الاستقلال ديالنا، وشتي حنا عاطين كاع البث ديال البرامج، وحنا ظريف. فرنسا ما عجبهاش بتاتا هذا الموقف وجاو نيشان عند الملك محمد الخامس قالوا له غتحبس هادشي اللي كدير وحنا في المقابل غنردوا لك داك جوج مناطق اللي كنا خدينا، داك تيندوف وبالشار عقلتوا عليهم. هادشي مغريات. ايوا الملك ما بغاش، قال لهم هادشي بيني وبين جاري، غنبقى نعاونو حتى ياخذ الاستقلال ديالو ومن بعد داكشي غنتفقوا عليه بيناتنا. وبقات هاد المساعده والمسانده حتى 1962 فين الله على راحه المستعمر مشى، الجزائر استقلات. 1962 الملك الحسن الثاني كان خدا الحكم ديال المغرب وكان عنده بزاف ديال المواضيع يتذكر فيهم مع الحاكم ديال الجزائر الجديد. داز عام على الاستقلال ديال الجزائر، كونوا الحكومه ديالهم وبداو كيخفوا على رجليهم، وحتى في ديك المرحله المغرب كان مازال كيعاون لانه هو اللي عطى اول دبابه للعسكر. سي احمد بن بالله هو اللي خدا الرئاسه ديال الجزائر ومشى عنده الملك الحسن الثاني باش يبارك له، ولكن تفاجأ بعدا بواحد الاستقبال بارد ساهل. ياك لاباس ما علينا، قال الملك للرئيس دابا ملي مشات فرنسا اجي نذاكروا على الحدود بيناتنا ودوك المناطق اللي فرنسا كانت حيدات المغرب ودارت في الجزائر وداك الشيء راك عارف. وفكروا في واحد الاتفاق سري كان داروا هو النيت مع فرحات عباس الرئيس ديال الحكومه المؤقته ديال الجزائر في 1961. كانوا مازالين مستعمرين. هذا الاتفاق السري فيه نبقاو نتعاونوا حتى المستعمر يمشي وديك الساعات ردوا لنا داك المناطق ديالنا ونعاودوا نرسموا الحدود وصافي. اسمحوا لي ما هضرت لكمش على هذا الاتفاق حيت راه سري وانا راني ثقه. الرئيس بن بالله في داك الاجواء اللي في شكل قال له غير صبر عليا راني مازال كنقاد شويه شي امور غير نساليهم نجبد معاك هذا الملف ما كاين حتى شي مشكل. المفاجاه كانت انه من بعد شويه ديال الوقت الرئيس انسحب من هذا الاتفاق وما بقاش باغي يرد داك الارض. اذا مور داك السنوات ديال القتال والمساعده والمسانده وقف وجه كل شيء مشى. درتها مزيانه. المساند الاول رجع هو العدو الاول، وناضت واحد الحرب في اكتوبر 1963 تسمات حرب الرمال واللي كانت في ديك المنطقه ديال تيندوف وبالشار اللي هضرنا عليهم قبيل. واللي تسالات باتفاق وقف اطلاق النار من بعد شهر ديال القتال. شكون كان كيقول مور داك التلاحم ديال الاستعمار الامور غتقلب بهذه الطريقه؟ بطبيعة الحال واخا وقف اطلاق النار بقى واحد الضغط اللي بقى المغرب كيحاول يحيد من داك الوقت لدابا اليوم. بين 1963 و 1988 مرورا ب 1975 وقعوا بزاف ديال الحوايج اللي خاصهم فيديو كامله باش نهضروا عليه. مازال ندير لكم فيديو فين نهضر لكم على فاش تحبس السير ما بين 1975 و 1988 بين البلد. واخا هادشي حتى لجويه 1994 كانت مازال الحدود محلوله ويمكن لك من وجده تمشي تشوف عائلتك في تلمسان، ولكن واحد الحاجه طرات وبدلات كلشي. واحد النهار وقع واحد
الهجوم فندق اطلس اسني في مراكش، واللي كانوا الضحايا ديالو سياح فرنسيين واسبانيين. الحاجه اللي بدلات التاريخ ديال العلاقات بين البلدين هي انه التحقيق اللي تدار مع المتورطين في هذه الهجمه لقى بلي كانوا موجدين نفس الحاجه في فاس، طنجة والدار البيضاء، وبلي كاينه شي جديده جزائريه في هذه القضيه. نكحس شويه باش تبان لكم هاد التلفازه الجديده. المغرب دغيا فرض الفيزا على الجزائريين، والجزائر ما عطلاتوش حتى هي فرضت الفيزا على المغرب، ولكن الجزائر زادت واحد النغيزه وسدات الحدود الارضيه ما بين المغرب والجزائر، بقات غير الحدود الجويه. واخا المغرب حيد الفيزا في 2004 وتبعته الجزائر في 2005، ولكن الحدود مازال لحد الان مسدوده. وبما انني كندوز العطله ديال الصيف كل عام في السعيديه، مازال فين ما كندوز من ديك الطريق اللي ما بين وجده والسعيديه واللي كدوز من اقرب نقطه من الجزائر، كنلقى عائلات اللي دايرين الرونديفو مره في السيمانه مع عائلاتهم من الجهه الاخرى، وكيتلاقاو وكيتشاوفوا وكيفرحوا بقضياتهم غير مرسل. ما بين 2005 حتى 2020 ومازال المغرب كيحاول يصحح هذه الفكره ديال حنا ماشي حنا رحنا ظريفين. وباش حتى المغاربه يكونوا عارفين، في بزاف ديال الخطابات ديالو كان جلاله الملك محمد السادس كيهضر على الجزائر وكيمعني بجميع العبارات والطرق بلي هذا الوضع راه ما وضع موال. يلا في اخر خطاب ديال عيد العرش قال بصريح العباره: ما يمس امن الجزائر يمس امن المغرب والعكس صحيح. وزاد اكد باللي المغرب والجزائر اكثر من دولتين جارتين انهما ذوامان متكاملان. حتى 2020 كان مازال البلاد الجار هو الشريك التجاري الثاني ديال المغرب. حنا كنستوردوا التمر، شي منتوجات كيميائيه وشي حوايج واحد اخرين، وكنصدروا لهم السماد، الحديد، القهوه، منتوجات اللي كدوز يوميا على طرقان طويله وبعيده بسبب هاد العلاقات المتوتره واللي كتضيع لنا بجوج الفلوس والوقت. صوروا كيلو ديال المطيشه باش يمشي من وجده لتلمسان كيدير 2000 كيلومتر ويدوز على بلاد واحده اخرى فوق ما يدير 60 كيلومتر اللي بيناتهم في الحقيقه. وصلنا ل 2021، واحد العام اللي بدا شويه صعيب بسبب داك المشكل ديال اسبانيا اللي استقبلت في الاراضي ديالها داك الزعيم ديال بوليزاريو بالمساعده ديال الدوله الجاره. بحال في بزاف ديال المناطق في العالم، نهار 9 غشت 2021 بدات واحد العافيه كبيره في ولايه تيزي اوزو في الجزائر. ما دازتش حتى يومين مقاده حتى كان جلاله الملك عطى التعليمات ديالو لوزير الخارجيه باش نقترحوا على الجزائر نعاونوهم بدوك طائرات اطفاء النار اللي عندنا، وبقينا موجدينهم معمرينهم بالماء حاطينهم كنتسناو غير اوكي. والو ما بغاو اكثر من سيمانه وطيايرنا منشورين وتقولوا واش طار حتى لهادي ما لاعبينش. قلنا لكم حنا ظريفين من داك الوقت وحنا كنسمعوا التصعيد وحنا ما دايرين لا بيدينا لا برجلينا. من بعد قطع العلاقات الدبلوماسيه في التالي ديال شتنبر 2021 وصلنا اخر ما كاين في التصعيد. قال لك يا سيدي غلق المجال الجوي امام المغرب، يعني اي طياره مغربيه خاصها تدوز من هنا ولا من هنا وما تدوش على الجزائر، واي طياره زعمات ودازت راها معرضه لهجوم عسكري. دابا بيناتنا لاش كنا صحاب ومعاونين ومزيانين. اخر حاجه غنقول بغيتكم تركزوا معايا مزيان فيه، واحد التجربه كانوا داروها شي باحثين، كانوا داروا 100 نمله حمراء مع 100 نمله كحله في واحد القرعه ديال الدجاج. بلا ما تدوخوا انتم تعرفوني فين بغيت نوصل. بقاو دوك جوج ديال الانواع ديال النمل عايشين بخير. واحد النهار واحد الباحث هز ديك القرعه ومخضها مزيان، نيشان ناضوا داك النمل كيتقاتلوا، كل نوع كيحسب له بلي النوع الاخر هو العدو ديالو هو اللي مسؤول على داك الطير. واللي بغات توصل التجربه كفكره وبغيت نوصلها لكم حتى انا، هي قبل ما تقاتل مع العدو ديالك قلب بعدا على شكون اللي مخد القرعه. هذه كانت هي قصه تاريخ اليد الممدوده اللي كانت ممدوده وغتبقى ممدوده ديال المغرب للجار الجزائري. وكما العاده الا عجبتكم هذه القصه ما تنساوش تابوناو، تخليو لي شي لايك وشي كومونتير.